بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين. اليوم إن شاء الله لدينا موضوع جديد مهم جدا. الموضوع بعنوان كيف أستخدم الدواء بطريقة صحيحة لأضمن الوصول إلى أفضل النتائج أو لأضمن الحصول على أفضل النتائج. المريض عندما يذهب إلى الطبيب أو إلى الصيدلي ليعطيه الدواء ويعطيه تعليمات الاستخدام، يخبره أن هذا الدواء يستخدم مرتين في اليوم أو يستخدم 3 مرات في اليوم أو يستخدم مرة واحدة في اليوم وهكذا. وبعضهم مثلا بعض الأطباء أو الصيادلة يخبر المريض أن يستخدم الدواء صباحا ومساء، أو حبة واحدة بعد الصبوح وحبة واحدة بعد العشاء. غالبا المريض لا ينتبه لهذا الشيء المهم، أنه أن يستخدم الدواء بطريقة صحيحة. ونحن كأطباء أحيانا أو كصيادلة لا نشدد عليه في المعلومة. المفترض أنه عندما نتحدث للمريض أو نعطيه تعليمات الاستخدام، بدلا أن نكتب له صباحا ومساء نكتب له كل 12 ساعة، أو نكتب له مثلا كل 8 ساعات لو كان الدواء يستخدم 3 مرات في اليوم، أو نكتب له كل 24 ساعة إذا كان الدواء مرة واحدة في اليوم. ونشدد عليه أيضا أن كل 24 ساعة، بمعنى أنه يستخدم الدواء اليوم الثاني في نفس الوقت الذي استخدم فيه الدواء في اليوم الأول. فمثلا لو استخدم الدواء الساعة 8 صباحا، المفترض أنه تمر على الاستخدام الأول 24 ساعة. 24 ساعة بمعنى أنه يستخدم الدواء اليوم الثاني الساعة 8 صباحا. وهذا أمر مهم جدا. لماذا؟ عندما عملت الدراسات الصيدلانية لهذا الدواء وجدنا أن هذا الدواء داخل الجسم يحتاج إلى 12 ساعة ليحافظ على مستوى فعاليته. يحتاج إلى 12 ساعة، بعد 12 ساعة حيكون غير فعال. فالمفترض أنه بعد 12 ساعة بالضبط والمريض يأخذ الجرعة الثانية لكي تحافظ على مستوى الدواء ويستمر في الفعالية لمدة 24 ساعة. إذا استخدمه بشكل غير صحيح أو لم يضبط هذه المواعيد، فبالتالي لن يكون الدواء ذو فائدة داخل الجسم. لكن لو المريض لم يلتزم بهذه التعليمات وبدأ يأخذ بالتعليمات التي تقول صباحا ومساء، فنفترض أنه مثلا في الصباح المريض بعض الأمراض مثلا عنده الصباح يستمر من الساعة 7 صباحا حتى الساعة 11 صباحا، والمساء أيضا عنده من الساعة 6 مساء حتى 11 مساء. وهذا طبعا تؤدي إلى اختلاف في التركيز. فمرة يزداد التركيز داخل الدورة الدموية لو استخدم الدواء في الفترة أقل من 12 ساعة، يزداد تركيز الدواء وبالتالي تزداد معه الأعراض الجانبية لهذا الدواء. أو ممكن أن تصل إذا ظل أن يستخدم الدواء لفترات طويلة بأقل من 12 ساعة يزداد تركيز الدواء داخل الجسم، ممكن يصل مع هذا الازدياد إلى حصول السمية داخل جسم المريض. أيضا إذا باعد بينهم بأكثر من 12 ساعة وبين الجرعة الأولى والجرعة الثانية بأكثر من 12 ساعة، سيقل تركيز الدواء داخل الدم وبالتالي لن يحصل على التأثير المطلوب من الدواء، لأنه سيكون تركيز الدواء داخل الدورة الدموية غير كافي. فهذا موضوع مهم يجب أن نلفت الانتباه له جميعا من قبل الأطباء والصيادلة وكمجتمع. المفترض أنه ننتبه لهذا الشيء، والمفترض أنه نستخدم الدواء بطريقة صحيحة. المستشفيات وبعض الأطباء عندما يكتب الوصفة بدأ يغير مفهوم صباحا ومساء، وبدأ يستخدم عبارات أخرى، مثلا أن يكتب على الوصفة يستخدم كل 12 ساعة أو يستخدم كل 24 ساعة أو يستخدم كل 8 ساعات. وهذا هو الصحيح والذي نشدد عليه أن يكون في جميع المستشفيات، وأن يلتزم جميع الصيادلة والأطباء بهذا الموضوع، أنه يستخدم الدواء كل 12 ساعة، ونشدد على المريض بهذا الشيء. هذا موضوع مهم جدا للأمراض المزمنة مثل مرض السكر ومرض الضغط. المفترض أنه نشدد على مريض السكر أو مريض الذي لديه أمراض مزمنة أنه يستخدم الدواء بهذه الطريقة بطريقة صحيحة، وأن نشدد عليه أنه يستخدمه كل 12 ساعة أو كل 24 ساعة، ونخبره أنه في نفس الوقت الذي تستخدم فيها الجرعة الأولى تستخدم في نفس الوقت الجرعة الثانية. فمثلا لو كان لديك دواء حبة واحدة في اليوم فقط أو كل 24 ساعة، المفترض إذا أخذتها في اليوم الأول الساعة 8 صباحا أن يكون الجرعة في اليوم الثاني الساعة 8 صباحا، لكي تحافظ على مستوى ثابت من الدواء داخل الدورة الدموية، وبالتالي تضمن أنه تنظيم للسكر بشكل صحيح جدا، ويكون السكر في المستوى الطبيعي، لا أن يحدث تغيير في الجرعة ارتفاعا وانخفاضا، وبالتالي يحدث مع ذلك ارتفاع وانخفاض السكر، وبالتالي لن تحصل على النتائج المرجوة. المفترض كأمراض أن نكيف وقتنا
وأسلوب حياتنا لمواعيد الدواء، لا أن نكيف مواعيد الدواء على أسلوب حياتنا، وبالتالي متى ما وجدنا الفراغ أو متى ما وجدنا الوقت المناسب الذي يناسبنا كأشخاص أو يناسب أسلوب حياتنا قمنا باستخدام الدواء ولم نراعي هذه المواعيد، وبالتالي سيكون لدينا داخل الجسم مرة ارتفاع ومرة انخفاض، وبالتالي لن يحصل الفائدة المرجوة من الدواء. أتمنى أن تصل هذه المعلومة إلى الجميع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.